السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما كتشوفوا غادي نصوبوا واحد الحلوى كاطو ديال الانيفرسير. دونك باش نصوبوه غادي خصنا بسكوي اللي طحناه مزيان. انا كان عندي بسكوي بيض زدت عليه شويه ديال الكاكاو باش يولي لي كحل وطحنته مزيان وزدت عليه الزبده 100 غرام ديال الزبده مذوبه. عندنا بطبيعه الحال لا كريم فريش. انا هنايا غادي نحتاج الايترو. عندنا لا ماسكاربون 250 غرام. عندي مايزينا 30 غرام. عندنا ساشي واحد ديال فاني. عندي بالنسبه للسكر كلاصي 100 غرام والشوكولا كنحتاجو 320 غرام. دونك غادي نبداو دابا بالبسكوي. غادي نديروه في المول اللي ديجا درت ليه البابي كما كتشوفوا في الجناب والتحت باش ما يلصق ليناش الكاطو. دونك غادي نبداو نديروا البسكوي اللي ديجا فيه الزبده 100 غرام الزبده كما قلت لكم وتقريبا شي معلقه كبيره ديال الكاكاو حيت انا بغيتو يكون هكا مارون. الا بغيتو تخليوه بيض مزيان، وإلا كان عندكم ديجا نتوما بسكوي بحال شكل اوريو ولا راه ديجا غادي يجي كحل ما تحتاجوش ديروا كاكاو. دونك غادي نحاول نطاسيه مزيان باش ملي يدخل الثلاجه يكون مقاد فوالا بحال هاد الطريقه. دونك هنايا ملي طاسيتو مزيان غادي ندخلو للثلاجه باش يشد الزبده المذوبه تشد مزيان مع البسكوي. وغادي دابا نصوبو لا كريم شوكولا. دونك بوغ لا كريم شوكولا غادي نحتاجو كما قلت لكم في الاول غنحتاجو 600 مليلتر ديال لا كريم ليكيد. انا هنا عبرت 500 غادي نزيد 100. غادي نزيدو عليها لا مايزينا 30 غرام. غادي نخلطوهم وهما باردين. عاد غادي نحطوهم فوق البوطه. هاد لا كريم كتجي هاد لا كريم ديال الشوكولا كتجي زوينه فيك لا مايزينا كتجي شاده مزيان. دونك غنخلطوا الكل مزيان وغنديروه فوق البوطه. نبقاو نحركو بطبيعه الحال ما نزقوش من التحراك حيت الا زقينا غادي يتكونوا لينا دوك لي غرومو. حنا بغيناه تكون لا كريم ليس. دونك ها كما كتشوفوا لا كريم بدات كتابيسيسا بدات كتقال. غادي نزيدو الشوكولا قلت لكم 320 غرام شوكولا 320 غرام. انا هنا درتها ما بين شوكولا نوار شوكولا ولي والحليب. دونك نتوما تقدروا ديروا الشوكولا اللي بغيتو على حساب اين نوع كيعجبكم. غنخلطو مزيان وديما فوق البوطه باش حتى هذيك لا مايزينا ديالنا طيب مزيان على عافيه مهيله. دابا هنايا كبينا لا كريم ديالنا في بول وغندخلو الثلاجه. دابا من بعد ما خرج من الثلاجه كما كتشوفوا راه قصاح. غادي نخدموه واحد شويه بالباتور نطلعوها مزيان لا كريم تقريبا شي دقيقه ولا دقيقتين. فوالا ها هو النتيجه كتولي بحال هكا صافي. نحبسو من الخفق. هنا غادي نحتاجو الديبو شادوي الجايب الحلواني. الا عندكم ما عندكمش تقدروا ديروا لا كريم ديريكت فوق البسكويت ديالكم غير بالمعلقه. غير هو تحاولوا تعمروا الجناب مزيان باش ما يكونوش لكم شي فراغات دوك لي بولدر. ها هو المول ديالنا البسكوي من ورا ما خرج
من الثلاجه كما كتشوفوا راه قصاح وشدات لابارتي مزيان. دابا غادي نقطعوا جايب الحلواني ونبداو نعمروا الكاطو. كنبداو بالجناب باش نتاكدوا بانهم عامرين، عاد نبداو نعمروا من الوسط عاوتاني وحنا غاديين نديروا تنكملوا لا كريم اللي عندنا. الا شاطت لينا شي حاجه نخليوها في جيب الحلواني حتى نزوقوا بها في الاخير. دابا غادي نقادو السقف ديال المول، غادي نقادو هكا بسباتول. الا عندكم داك سباتول اللي كيكون رقيق من الاحسن، انا ما عنديش. فوالا غادي ناخذوها ندخلوها الثلاجه عاوتاني تبرد بما صوبنا لا كريم ديال لا ماسكاربون ولا كريم ليكيد. هنايا داك الفائض اللي بقى لينا غادي نديروه في جيب الحلواني كما قلت لكم ونخليه حتى نزوقوا به في الاخير. الحلوه الزواق والديكور الاخر تيبقى على حساب كل واحد وكيفاش كيبغي يزوق الكاطو ديالو. دونك هنا باش نصوبوا لا كريم شانتيي مع الماسكاربون نحتاجو كما قلت لكم 100 غرام ديال السكر كلاصي، وحده ساشي فاني ولا معلقه صغيره فاني ليكيد. غادي ناخذوا لا كريم اللي بقات لينا، درنا 600 في الاول دابا 400. تكبوها كامله، خاصهم يكونوا باردين باش طلع لكم لا شانتيي مزيان. هنا بالنسبه للماسكاربون 250 غرام، 250 غرام ديال لا ماسكاربون. غادي نطلعوا الكل حتى يعقد ونضربوه مزيان. فوالا كما كتشوفوا هي ولات عندنا الشانتي عاقده، كتجي هاد لا كريم لذيذه بزاف. دونك غادي ناخذوا لا كريم ديالنا ونديروها فوق لا كريم ديال الشوكولا. انا غنستعمل غير ملعقه وما نحاول نطاسيها مزيان باش ما يكونوش عندي لي بول فراغات. فوالا بهذه الطريقه حتى نكمل كلشي. هنايا هي غادي نقادها من الفوق على دون كويير ولا بموس الا ما عندكمش ديك سباتول صافي، وندخلوها للثلاجه. خاصها تبقى ليله كامله حتى الغد لي عاد نجبدوها. والزواق كل واحد وكيفاش يبغي يزوق الكاطو ديالو. انا غادي نوريكم كيفاش زوقت الكاطو ديالي في الاخير. هو كان الكاطو ديال لانيفرسير ديالي صوبته وتقريبا جا لذيذ. كنتمنى تجربوه، ولا عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بلايك، وتنقول لكم الى وصفه قادمه ان شاء الله. مع السلامه.